السلام عليكم بنات، شلونكم؟ شخباركم؟ اليوم جيناكم من وصفات ام نادين، وان شاء الله راح اسوي لكم حلا طيب سريع وراح يعجبكم، حلا الشعرية. هين عندي قلاص سكر، هين عندي خاشوقتين اكل مال جوز الهند، هين عندي 3 اكياس فانيلا، هين عندي قلاص شعرية، هين عندي احتاج خاشوقتين نشا، وهين عندي لتر حليب. وخلونا نبلش الخطوات. راح نخلي حليب، بسم الله. خلي جوز الهند، نضيف سكر، راح اخلي فانيلا، راح اخلي نشا، احتاج 3 خواشيق نشا، هنا الشعرية راح اسلقها. راح اخليها بهذا القالب، عندي هذا القالب وانتي اي قالب عندك متوفر عادي، ماكو اي مشكلة. ونخليها بالفرن ونخلي الفرن يشتغل بس من فوق، وهذا شكلها النهائي، وان شاء الله يعجبكم. بنات ما احكي لكم على الطعم، الطعم يجنن ولا غلطة. بنات اتمنى تجربونها، طعمها جوز هند منطيها طعم فد شي، وشكلها يجنن، طعمها يجنن، واتمنى تجربونها. بنات لا تنسون اللايك والاشتراك بالقناة، وانشروا قناتي يم اقربائكم اصدقائكم. مع السلامة.